أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه. ما شاء الله. نرفع درجات من الله ما شاء الله. الحمد لله. إن ربك حكيم عليم. الله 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 أكبر. ووهبنا له أحسنت يا شيخ ما شاء الله. كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف. ما شاء الله. اللهم زد فزد. وأيوب ويوسف وموسى وكذلك نجزي المحسنين. وتلك حجتنا نرفع درجات من نشاء. آمين. ما شاء الله. نرفع درجات من نشاء. حكيم عليم. الله ما شاء الله. ووهبنا له إسحاق ويعقوب. سبحان الله. اللهم زد. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا. الله ما شاء الله. الله أكبر. كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل. ما شاء الله. ومن ذريته
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب. الله ما شاء الله. وأيوب ويوسف وموسى وهارون. الله ما شاء الله. الله أكبر. ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون. الله ما شاء الله. الله أكبر. اللهم زد فزد. وكذلك نجزي المحسنين. سبحان الله. وزكريا ما شاء الله. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس. سبحان الله. ما شاء الله. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. ما شاء الله. نعري تكبير. نعري تكبير. ما شاء الله. الله أكبر. وإسماعيل. ما شاء الله. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. الله ما شاء الله. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم سبحان الله. واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ما شاء الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده. أحسنت يا شيخ. ما شاء الله. ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. الله. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة. سبحان الله. الله صلي وسلم. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة. صلى الله عليه وسلم.
فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. اللهم احفظنا عن هذا. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين. ما شاء الله. قل لا أسألكم عليه أجرا. الله. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين. ما شاء الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. الله. ما شاء الله. فصل لربك وانحر. صلى الله عليه وسلم. إن شانئك هو الأبتر. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. ما شاء الله. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. ما شاء الله. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. ما شاء الله.
اللهم زد فزد. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. أحسن ما شاء الله.